إنفلونزا الطيور. كان يعتقد أن إنفلونزا الطيور تصيب الطيور فقط، إلى أن ظهرت أول حالة إصابة بين البشر في هونغ كونغ في عام 1997 للميلاد، حيث أصيب طفل هناك بمشكلات في التنفس، وبدأ فيروس الإنفلونزا بالتكاثر في جدار رئتيه وتسبب في انتفاخهما. وبينما انتظر الجميع أن تشفى هذه الأنسجة بعد عدة أسابيع، كما هو الحال الغالب في الإنفلونزا العادية، فإن قوة الفيروس كانت أسرع من مناعة الطفل البطيئة، وحدثت الوفاة بعد 10 أيام. ومما لا شك فيه أن مرض إنفلونزا الطيور قد انتشر في عدد من البلاد، ويعتقد بأن سبب الإصابة به يعود إلى التعرض المباشر للطيور المصابة أو ملامسة أسطح ملوثة بهذا الفيروس، وبالتالي تنتقل العدوى بعد ملامسة الفرد لعينه أو فمه أو أنفه. هل هناك احتمال انتقال إنفلونزا الطيور عن طريق أكل الدجاج أو البيض؟ والإجابة عن السؤال لا، ولكن بشرط طهو اللحوم والتأكد من نضجها نضجا تاما، حيث ثبت أن الفيروس يمكن قتله عند طهو لحوم الدجاج أو البيض حتى تنضج نضجا تاما. ومن أهم المبادئ الصحية التي يجب الالتزام بها غسل اليدين وتطهير جميع الأسطح المستخدمة عند تقطيع اللحم، وتجنب أماكن تربية الطيور وأسواق البيع، حيث من السهل لهذا الفيروس أن يعلق في الشعر والملابس، كما يمكن دخوله إلى جسم الإنسان عن طريق الاستنشاق. نصائح عامة: تجنب الاختلاط بالطيور البرية أو الداجنة مثل الكتاكيت والبط والإوز، ولا تذهب إلى مزارع الدواجن أو أسواق البيع. احرص على غسل اليدين بعد لمس البيض، أو بعد تقطيع اللحوم والطيور، أو بعد إعدادها، لأنها قد تكون ملوثة بالفضلات. تجنب تناول الأطعمة التي يدخل في مكوناتها البيض النيء مثل المايونيز. احرص على غسل اليدين ولوح التقطيع والأدوات المستخدمة لإعداد الطيور قبل طهيها. يفضل فصل لوح تقطيع الدواجن عن تلك المستخدمة لتقطيع الخضروات أو الفاكهة. احرص على طهو الطيور على درجة حرارة عالية لا تقل عن 80 درجة مئوية، فهذا كفيل بقتل فيروس إنفلونزا الطيور في حوالي 60 ثانية. وأعراض الإصابة بإنفلونزا الطيور في الإنسان تتلخص في الشعور بأعراض الإنفلونزا نفسها، التي كثيرا ما نتعرض لها من الارتفاع في درجة الحرارة والسعال والتهاب الحلق وآلام في العظام. ويمكن كذلك أن تكون الإصابة بالتهاب في العين من أعراضها، مع احتمال حدوث بعض المضاعفات التي تسبب التهابا رئويا أو مشكلات في الجهاز التنفسي أو نزلة شعبية أو أي أعراض أخرى خطيرة تشكل تهديدا للحياة.